النقطة الثانية الزواج بغير زواج غير المسلم بمسلمة، وأنا طبعا كنت متوقع هذا السؤال، ولأنه منطقيا سوف يرد هذا السؤال. أريد أن أقدم بين يدي إجابتي على هذا السؤال بكلمة موجزة ومختصرة عن الزواج في الإسلام. الزواج في الإسلام ليس مشروعا مدنيا، وإنما هو عقد ديني، والقرآن الكريم استخدم مرتين كلمة الميثاق الغليظ. المرة وصف به الميثاق الذي أخذه الله على النبيين في بيان الهدي الإلهي للناس، والمرة الثانية وصف به علاقة الزواج بين الرجل والمرأة. في القرآن وردت هذه الكلمة ميثاقا غليظا بالنسبة للأنبياء أخذه الله على الأنبياء، وميثاقا غليظا أخذه النساء من الرجال. فإذا المشروع الزواج في الإسلام مشروع ديني من المقام الأول. طيب، المسلم يتزوج المسيحية لأنه يعترف بعيسى عليه السلام. لو لم يؤمن بعيسى يكفر بمحمد، لو لم يؤمن بالإنجيل يكفر بالقرآن. نفس الشيء فيما يتعلق بموسى عليه السلام، لو لم يؤمن بموسى يكفر بمحمد، لو لم يؤمن بالتوراة يكفر بمحمد. هذا مسلم. في خلافيات حاجات احنا نتعرض لها، انما هو هذه الزوجة بالنسبة له عنده شيء من تقديس دينها وتقديس نبيها، فشيء طبيعي أن يحافظ عليها. لكن لو عكسنا الأمر وأصبح الزوج مسيحيا أو يهوديا وهي مسلمة، معلوم أن الزوج المسيحي لا يعترف بمحمد، والزوج اليهودي لا يعترف بمحمد. إذا قلتم لي لا ممكن يعترف، خلاص أهلا وسهلا، إذا اعترف هذا مسلم يتفضل يتزوج، مفيش مشكلة. لكن أن يبقى على عقيدته ويقول أنا لا أعترف بمحمد، هل هذا الزواج الديني اللي احنا قلنا وضعناه في إطار ديني، هل يمكن أن أضع زوجة بدينها تحت تصرفات زوج أو مع زوج لا يعترف بهذا الدين؟ أعتقد أن هذا تعريض للزوجة ولدينها. نعم، لا توجد مساواة. أما في الحالة الأولى، ولذلك جاء الشرع أو جاء الإسلام وأمر الزوج المسلم بأن يذهب بزوجته إلى الكنيسة وينتظرها حتى تصلي، وأيضا لأنه يؤمن بهذا الجو، يؤمن بالمسيحية ويؤمن بالمسيح ويؤمن بالكنيسة، والكنيسة دخلت في القرآن الكريم كبيت من بيوت العبادة، وأيضا كلف المسلمين بأن يحرسوها مثل ما يحرسون المساجد. وطبعا ولولا دفع الله الناس بعضهم بعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد. يعني المسجد والكنيسة ومعبد اليهود سواء في وجوب الدفاع عنها، لأنها كلها كما قال العلماء الإسلام كلها أماكن عبادة لله، ويجب على المسلم كما يدافع عن المسجد يدافع عن الكنيسة ويدافع عن المسجد. هناك رباط بين، كما قلت، أن الإسلام يحترم، لأنه جاء مؤخرا يعني الأخ الصغير فهو معترف بالأخ الأوسط والأخ الأكبر. لكن إذا عكسنا الآية هنا مغامرة بأن يعني نضع دين مسلمة في مهب الريح في بيت يعني ربما يعرض عقائدها إلى مهب الريح. أنا أريد أن لو كان هناك اعتراض على ما قلت